في فكرة مسيطرة على دماغنا كلنا، فكرة ال10,000 ساعة، إنك عشان تبقى عبقري في حاجة لازم تبدأ فيها من بدري قوي وتتخصص فيها بعمق. كلنا سمعنا الكلام ده. طيب يجي بقى كتاب زي رينج بتاع ديفيد إبستين ويهز كل الكلام ده من أساسه، بيسأل سؤال مرعب شوية. طب ماذا لو كل اللي بنعمله ده غلط؟ في الشرح ده هنفكك مع بعض الفكرة دي، وهنشوف ليه ممكن يكون التنوع وسعة الأفق مش التخصص هم السلاح السري للنجاح في عالمنا المعقد ده. طيب، يلا بينا نبدأ بأول خرافة محتاجين نكسرها. الخرافة اللي كلنا تقريباً كبرنا عليها، وهي إن اللي بيبدأ الأول هو اللي بيكسب في الآخر. وهنا بقى مربط الفرس كله. بصوا على النموذجين دول. على الشمال عندنا الأسطورة تايجر وودز، ده نموذج التخصص المثالي، يعني الولد ده أبوه حطه في إيده مضرب جولف وهو عنده 6 شهور، تخيلوا. أما بقى على اليمين فعندنا أسطورة تانية خالص، روجر فيدرر. ده بقى قضى طفولته يجرب كل حاجة، لعب كورة وسكي ومصارعة، أي رياضة تخطر على البال. السؤال بقى هنا محير جدا، إزاي طريقين عكس بعض تماما كده يوصلوا لنفس القمة؟ الإجابة على السؤال ده هي اللي هتخلينا نعيد تفكير في كل حاجة نعرفها عن النجاح. طبعاً كلنا عارفين قصة تايجر وودز، هي بالظبط اللي بتدعم فكرة قاعدة ال10,000 ساعة اللي اشتهرت قوي بسبب مالكوم جلادويل. الفكرة ببساطة بتقول إيه؟ بتقول إنك لو قضيت 10,000 ساعة في ممارسة مركزة ومقصودة لحاجة معينة، خلاص أنت كده وصلت للعبقرية. وصفة سهلة وواضحة، صح؟ بس لحظة واحدة، لو الكلام ده هو الصح المطلق، لو طريق تايجر وودز هو الوصفة الوحيدة للنجاح، أمال روجر فيدرر ده جه منين؟ إزاي نفسر وجوده أصلاً؟ التناقض الغريب ده هو بالظبط محور الكتاب كله، وهو اللي هنغوص فيه دلوقتي. وهنا بقى الموضوع بيبدأ يبقى ممتع بجد. عشان نحل اللغز ده، ديفيد إبستن بيقدم لنا فكرة عبقرية استعارها من عالم نفس اسمه روبن هوجارث. الفكرة دي بتقسم العالم اللي بنتعلم فيه نوعين مختلفين تماماً: العوالم الطيبة أو الكايند، والعوالم الخبيثة أو الويكد. طيب إيه هي البيئة الطيبة دي؟ بصوا، دي ببساطة بيئة قواعدها واضحة جدا وما بتتغيرش، والأنماط فيها بتتكرر كل شوية، والأهم من كل ده إنك بتاخد رد فعل فوري ودقيق على اللي بتعمله. فكروا فيها كده زي الشطرنج، كل نقلة بتلعبها بتشوف نتيجتها فورا، بتعرف على طول إذا كانت صح ولا غلط. الجولف نفس الحكاية، بتضرب الكورة وبتشوف راحت فين في نفس اللحظة. أما بقى البيئات الخبيثة فدي العكس تماماً. فكروا معايا في إدارة شركة أو حتى التخطيط للمستقبل المهني. هل القواعد واضحة؟ لا طبعاً، بتتغير كل يوم. هل في أنماط متكررة؟ نادراً. طب والفيدباك ممكن يجيلك بعد شهور أو سنين، وممكن أصلاً يكون غلط ويضللك. الحقيقة إن ده العالم اللي أغلبنا عايش فيه فعلاً. يعني زي ما هو واضح قدامنا في الجدول ده، الموضوع بسيط جداً. الاستراتيجية اللي بتخليك أسطورة في عالم طيب هي ممكن تكون سبب فشلك في عالم خبيث. التخصص العميق ده عبقري لما تكون القواعد ثابتة ومفيش مفاجآت، لكن لما الدنيا كلها تبقى بتتغير وكل يوم بحال، هنا بقى التنوع وسعة الأفق هم اللي بيكسبوا. وهنا في قصة، يعني قصة تحذيرية بتوضح خطورة الموضوع ده. كان في طبيب مشهور بيشخص حمى التيفويد بمجرد إنه يلمس لسان المريض. كل مرة كان بيعمل كده كان بيحس إنه نجح. هو كان شايف إنه في عالم طيب، نمط متكرر ورد فعل واضح، لكن الحقيقة المرة إنه كان في عالم خبيث جدا، وهو من غير ما ياخد باله كان بينقل العدوى أكتر من أي حد تاني. يعني خبرته وتخصصه هم اللي كانوا بيعموه عن الكارثة اللي بيعملها. طيب جميل، إزاي بقى بالظبط يكون عندك خبرات متنوعة أو رينج بيتحول لقوة خارقة في العالم المعقد اللي عايشين فيه ده؟ الفكرة هنا إن الناس اللي بتجرب حاجات كتير مش بيلتزموا بطريق واحد من الأول وخلاص، لأ، دول بياخدوا وقتهم عشان يلاقوا الحاجة المناسبة ليهم فعلاً، اللي الكتاب بيسميها جودة التطابق أو الماتش كواليتي. أحسن مثال على ده هو فان جوخ. قبل ما يبقى فنان جرب يشتغل حاجات كتير قوي. ممكن حد يشوف ده تضييع وقت، لكن الحقيقة إنه كان بيعمل حاجة أهم. كان بيجمع معلومات عن نفسه، بيكتشف هو مين وإيه اللي بيشعل الشغف جواه بجد. طيب خلونا نفكر في لغز حقيقي من عالم الطب. تخيلوا إن في ورم سرطاني ومحتاجين ندمره بالأشعة. المشكلة هي إزاي نوجه أشعة قوية كفاية إنها تقتل الورم من غير ما تدمر الأنسجة السليمة اللي حواليه. فكروا فيها كده. الغريب بقى إن الحل للمشكلة الطبية دي ما جاش من دكتور أو عالم فيزياء. الحل جه من مجال بعيد تماماً، من التاريخ العسكري.
ده بيورينا قوة حاجة اسمها التفكير بالقياس، يعني القدرة على إنك تشوف هيكل مشكلة في مجال معين وتطبقه على مشكلة تانية خالص في مجال مختلف تماماً. فكان الحل إيه؟ بدل ما يوجهوا شعاع واحد قوي، قرروا يوجهوا أشعة كتير ضعيفة من زوايا مختلفة وكلها تتقابل عند نقطة الورم بالظبط. قوتهم المتجمعة هي اللي بتدمر الورم من غير ما تأذي أي حاجة في طريقها. ده هو الرينج في أبهى صورة. القوة مش في إنك تعرف كل حاجة عن الطب، القوة في إنك تقدر تستلف فكرة من الاستراتيجية العسكرية وتحل بيها مشكلة طبية. دي الميزة الخارقة للناس اللي عندهم اهتمامات واسعة. ولو في حد لسه حاسس إن الكلام ده مجرد حكايات لطيفة، بصوا على الرقم ده. إحصائية بتقول إن العلماء اللي كسبوا جايزة نوبل احتمالية إن يكون عندهم هواية فنية جانبية زي العزف أو الرسم أعلى 22 مرة من العلماء العاديين. متخيلين الرقم؟ ده دليل واضح إن التنوع مش بس حاجة حلوة، ده بيولد إبداع حقيقي. طيب كل الكلام النظري ده جميل، بس الأهم إزاي نترجم ده لحياتنا إحنا؟ إزاي كل واحد فينا يتقبل فكرة إن طريقه مش لازم يكون خط مستقيم؟ هنا في فكرة ممكن تكون صدمة شوية. الفكرة بتقول إننا مش بنكتشف نفسنا الأول وبعدين نختار طريقنا، لأ، العكس هو اللي بيحصل. إحنا بنعرف نفسنا عن طريق التجربة. كلنا بنحس بضغط إن لازم يكون عندنا خطة لل5 سنين الجايين، بس بننسى حقيقة مهمة جداً. الشخص اللي هيكون عليه كل واحد فينا بعد 5 سنين هو شخص مختلف تماماً عن اللي هو عليه النهاردة. وهنا في اقتباس من ديفيد أبستن نفسه بيقول ما تحسش إنك متأخر، قارن نفسك بنفسك بتاعت امبارح مش بناس تانية أصغر منك هم مش أنت. الجملة دي ممكن تكون أهم جملة في الكتاب كله. دي زي ما تكون تصريح لينا كلنا إننا نهدى شوية ونبطل نقارن اللي جوانا باللي بنشوفه من بره في حياة ناس تانية ملهاش علاقة بينا. إذن بدل الخطة الثابتة اللي ما بتتغيرش، الكتاب بيقترح علينا أسلوب حياة تاني خالص، عبارة عن دايرة مستمرة من 3 خطوات. استكشف، جرب حاجات جديدة، تأمل، شوف إيه اللي عجبك وإيه اللي لأ وإيه اللي اتعلمته عن نفسك، وبعدين عدل مسارك بناء على اللي اكتشفته. دي طريقة عملية أكتر وحقيقية أكتر لبناء حياة ليها معنى. وطبعاً عشان نكون منصفين لازم نقول إن في نقد مهم بيتوجه للكتاب. النقد ده اسمه انحياز البقاء. معناه إيه؟ معناه إن الكتاب بيركز على قصص الناس اللي جربت حاجات كتير ونجحت في الآخر، زي روجر فيدرر. بس السؤال هو طب وفين قصص الناس اللي جربت حاجات كتير وفشلت في كله؟ لكل روجر فيدرر يا ترى في كام واحد ضاع في النص؟ وده سؤال مهم فعلاً ولازم نفكر فيه. وفي النهاية الشرح ده بيسيبنا مع سؤال عملي وبسيط لكنه قوي جدا. الفكرة مش إننا نقول نغير حياتنا كلها بكرة الصبح، لا خالص. السؤال هو إيه التجربة الواحدة الصغيرة اللي ممكن كل واحد فينا يعملها الأسبوع ده بس عشان يوسع أفقه وخبراته حتة صغيرة. ممكن تكون قراية في مجال جديد، أو مكالمة مع حد بيشتغل في شغلانة مختلفة تماما. أي حاجة. الإجابة على السؤال ده ممكن تكون بداية طريق جديد ومختلف تماما.